Arbeit, Beruf, Sprachen und Hobbys. Mein Name ist Atam Rayhan. Ich arbeite als Lehrer. Ich bin Lehrer von Beruf. Ich spreche Arabisch, Deutsch und ein bisschen Französisch. Ich habe viele Hobbys. Ich höre gern Musik. فعل جديد جملة جديدة الفعل arbeiten لا يمكن الاستغناء عنه لما نحب نتكلم عن شغلنا ich arbeite du arbeitest er arbeitet wir arbeiten hier arbeitet sie arbeiten الفعل arbeiten من الافعال السهله اللي يمكن حفظها بسهوله بس هو في قاعده واحده احب انوه اليها في هذا المقام وهي ان الافعال اللي في الالمانيه اللي بتنتهي ب تي الفعل اللي بينتهي ب تي في الاخر بعد ما اشيل الاي ان منتهيه ب تي في الحالة دي بضطر ان انا احط A بعد T مع دو مثلا لو خدت بالك ما حطيتش ST بس انا حطيت AST معنى كده دو أربايت تيست دو وإيوزي وإس برضو حطيت A أربايت تيت ومع إيا حطيت برضو A إيا أربايت تيت الT دايما بعدها A وده عشان النطق لأن انا لو حطيت T جنب T يعني هتبقى صعبة شوية فأربايت تيت دو أربايت تيست إلى آخره Ich arbeite als Elektriker. أنا أعمل ك. كلمة als معناها ك. كإيه؟ Elektriker كهربائي. طب ich arbeite als أوسهلفة اللي هي ما بين قوسين دي معناها أنا أعمل كمساعد. الجملة اللي بعدها بتقول ich arbeite seit einem Jahr in Wien. ودي فرصة أقدم لكم كلمة جديدة. seit يعني منذ. seit einem Jahr يعني منذ سنة. في فيينا انا بشتغل في فيينا بقالي سنه كل الافعال اللي تعرفنا عليها لغايه دلوقتي افعال ضعيفه schwache verben يعني اي فعل اتعلمته مني لغايه دلوقتي هو فعل ضعيف زيه زي الفعل ده بالظبط اللي هو hören يعني يسمع طب انت بتقول لي الكلام ده ليه بقول لك الكلام ده لان في افعال قويه هنتعلمها النهارده فيهمني تعرف الفرق ما بين الفعل الضعيف والفعل القوي الفعل hören من الافعال الضعيفه ايش höre انا اسمع du hörst er hört wir hören ihr hört sie hören ich höre gern musik دي الجمله بتاعه النهارده دي انا اسمع gern musik الجمله اللي انا قدامي دي فيها ich يعني انا höre اسمع gern gern يعني حبا وكرامه او بكل اريحيه يعني بحب اسمع مزيكا فانا عندي في الجمله برضه زي ما اتفقنا في تكملتين التكمله الاولى ظرف والجملة الثانية مفعول به اللي هي موزيك يبقى الجملة بتاعتنا Ich höre gern Musik فعل جديد مع جملة جديدة بس المرة دي الفعل قوي starke Verben يعني أفعال قوية وأول فعل ما هنقابله هو الفعل Sprechen يتكلم الفعل بيتصرف عادي خالص بس لازم ناخد بالنا من حاجة إن مع دو وإير وزي وإس بيحصل تغيير التغيير بيحصل لإيه؟ بيحصل للفورتسل الفورتسل يعني الجدر بتاع الفعل أو الجزء الأولاني من غير الإي إن لما أقول شبريشن لو شلت الإي إن يبقى شبريش شبريش هو ده الفورتسل هو ده الجدر بتاع الفعل وهو ده اللي هيحصل فيه التغيير كل فعل قوي بيبقى له يعني تغيير خاص بيه الفعل شبريشن عشان احفظه في لمح البصر كل اللي بعمله ان في الجدر بتاع الفعل بغير الاي لاي زي ما انتم شايفينها معموله بالاحمر كده بغير الاي لاي يبقى دو شبريشت يبقى اقول ايش شبريش دو شبريشت ايه شبريشت في شبريشن ايه شبريشت زي شبريشن في منتهى البساطه الفعل شبريشن وجميع الافعال القويه 99% منها بيتغير مع دو وإير وزي وإس بطريقه لو استمرينا بالطريقه دي وعرفنا كل فعل بيتغير ازاي مش هيبقى في مشكله ابدا من حفظها واستخدامها الجملتين بتوع النهارده في جمله ايش شبريشه عربيش und ein bisschen französisch ein bisschen يعني قليل من يعني ايش شبريشه عربيش انا بتكلم عربي und ein bisschen französisch Er spricht Arabisch und ein bisschen Englisch. فعل جديد جملة جديدة الفعل المرة دي lesen يعني يقرأ والفعل زي ما اتفقنا الجدر بتاعه هنغيره مع دو وإير وزي وإس لأنه فعل قوي starke verb فهنعمل إيه؟ كل اللي بيحصل مع الفعل lesen إن إحنا بنزود إي قبل الإي تبقى liest دو liest er liest يبقى الفعل كله على بعضه إيش lese دو liest er liest wir lesen, ihr lest, sie lesen. Ich lese Bücher in meiner
Freizeit. Ich lese, أنا أقرأ Bücher, كتب, لأنها نكرة. تعلمنا أن النكرة فيهاش أداة. Ich lese Bücher, أنا أقرأ كتب in meiner Freizeit. معناها في وقت فراغي. Ich lese Bücher in meiner Freizeit. Arbeit. Beruf. Ich habe keine Arbeit. Ich bin arbeitslos. Ich bin schon 2 Jahre arbeitslos. Ich bin seit 2 Jahren arbeitslos. Ich arbeite seit einem Jahr in einem Hotel. Ich bin Feuerwehrmann von Beruf. Ich arbeite als Elektriker. Sprachen. Ich spreche Arabisch und ein bisschen Französisch. Ich lerne Deutsch und Englisch. Ich lerne seit 2 Jahren Deutsch. Ich lerne erst 3 Monate Italienisch. Ich lerne schon 4 Jahre Englisch. Hobbys. Ich habe keine Hobbys. Ich habe viele Hobbys. Mein Hobby ist Fußball spielen. Meine Hobbys sind Tanzen und Sport treiben. Ich höre gern Musik. Musik ist mein Hobby. Ich habe nicht viel Freizeit. Ich habe leider keine Freizeit. Ich habe keine Zeit für Hobbys. In meiner Freizeit lese ich Bücher.